Les amis، اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكون الصحة ديالكم مزيانه، هذه اهم حاجه. مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما قلت لكم، انا les vidéos هاد الايامات كنديرهم spontané كيف ما جاو. كنبغي نشارك معكم les détails باش لا بانت ليا شي حاجة par hasard زوينة ولا شي حاجة كنشاركها معكم. Alors بالنسبة اليوم حنايا غادي نمشيو عند ميمه، غنمشيو نشوفوها. Donc خصنا نجمع الامير حويجاتو، نجمع انا حويجاتي، donc غنمشيو نجلسو واحد 2 jours ان شاء الله باذن الله. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد la journée كيفاش غدوز، surtout تما كيكون واحد ال vibe زوين، كنكونوا مجموعين، كنضحكوا، كنجمعوا، المهم كيكون الجو زوين وكتكون صله رحم زوينة ملي كنمشيو كنتجمعوا. كنتفكروا ايامات صغار، كنتفكروا بزاف ديال les détails. المهم ما نطولش عليكم في الهضره، بقاو مع la vidéo، جيو جمعوا معايا الحوايج، راه ندير روينه. هنايا بارطاجيت معكم هاد l'ensemble. غتسولوني منين خديتو؟ خديتو من مينوفيا. الا كنتو كتعرفوها، راه كاينه في سلا بزاف، كاينه في سلا، كاينه في قنيطره. Vraiment هاد l'ensemble كيجي واعر في اللبسه، surtout في دوك les motifs اللي فيه، وهاد ال motif هذا اللي فيه في الرجيلات كيجي كيحمق. Vraiment خديتو ما ندمتش عليه. كنت ما بارطاجيتوش معكم فاش خرجت، دابا عاد بارطاجيتو معاكم. Alors هاد l'ensemble هذا كيجي فن وكان في مينوفيا. ما عرفتش واش باقي هاد l'article ولا لا، ولكن اللي حداه شي مينوفيا يحاول يبقى يشوف les articles اللي كيحطوا، حيت بعض المرات كيحطوا les articles زوينين avec des prix raisonnables اللي ما غتلقاوهمش برا. المهم جمعت الحوايج وسخفت. غتسمعوا الصوت بحال راه جالسة في الزنقة حيت حل البالكون، ايوا غتسمعوا الصوت بحال جالسة في الزنقه. شي نجيب l'écran ديالي، ما عرفتش فين حطيتها l'écran. ضروري كنديرها ديما فيما كنكون غادي ندير هذا، كنبغي ندير شي fond de teint ولا شي حاجة كنديرها. الله، غتشوفوا شي حاجة مبدله فيا، شي حاجة مبدله. شناهي؟ عرفتو ليه غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفة باش تنوض لكم الخلفة في الشعر. Regardez غير القدام، الله، جبد داكشي اللي غتحتاج باش تقطعي ليا. هذا واعر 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 واعر، كيعطيكم واحد l'effet ديال هذا ديال فيلتر، بحال راكم دايرين filtre. Vraiment واعر BB crème. ندير غير خيط، كندير بزاف. Voilà, regardez-moi هذا بهاد les motifs. Finalement خارجين مع الطلاين. المهم حنايا هذا هو ال outfit. هاد المراية صراحة خصها مسحه. المهم حنا يلا غاديين دابا، نتسنى ماما تهبط باش نمشيو. امير سبق مع با سيدو مع بابا. ايوا صافي، حنا يلا غنرجعو، يلا. Hi, hello, hi. ما كيدافع علينا كبير، مالك؟ Hi. او يا ربي، غادي نمشيو هنا في الخدمه. كيعيط ماما، سمعي سمعي، كيعيط ليا من ماما. نعم، شنو قلتي؟ وراه normalement قلتها لك، قلت لي تيصوني لك، عيطنا على inDrive، تيصوني لك عاد نجيو. Hi، المهم حنا وصلنا. الطريق طول بينا الطريق، مع عيطنا ال inDrive طول بينا الطريق، donc جينا حنا يلاه وصلنا دابا. كنجي لهنا كيعجبني الحال، كنرتاح. الدار صراحة دوزنا فيها الصغر، دوزت فيها الصغر ديالي كامل، فيها واحد الذكريات خطيرين ملي كنتلاقاو مع la famille كنتجمعوا. مهم حنا يلاه وصلنا دابا، غادي نبدلو حوايجنا ونلبس بيجامه ديالي، وديك الساعة نعاود نطلع لكم ونشوف ديك الساعة النهار هذا كيفاش غيكمل. بدلت حوايجي وجيت، وطاح علينا واحد العيا حيت اصلا déjà تعطلنا ملي كنا جايين. فاطمة جات. عطية حوايج، عطية حوايج. كنعاودوا على الزبايل، كنعاودوا على الزبايل. ولا شدي ولدك وسكتينا. دي ولدك ها هو. واو، هذه هي الضريبة ديال الامومه، كتكوني جالسة ما عليك ما بك ولدك. حتى كتحسي بالراحة وكتنسي راسك. ها هو جاي. عاد كيتمو جايبينو ليك. امير، ما غنعسوش. اج اه اه يا تلفازنا. هذه هي ديال فوقاش اختك تمشي بحالاتها العطلة كتجيب ولادها وتجي. هذه هي ديالي انا، العطلة كنجيب ولادي ونجي. كنت خالتي ولدي دايرين كلش مع الفرق، هي كيتنام. الله يا ربي، الله الله يا ربي، الله، هي كيتناقر. امير، شنو سميتها هادي؟ ديرها بحال هكا. دير hi، قول hi. غير كيتناقروا. لا، hi hi. قلت لها ماما تفكرت فاش كان با سيدي كيخبي علينا ال télécommande، با محمد الله يرحمه مسكين ديما مغبر لينا ال télécommande. الزبايل اللي عشنا في هذا الدار ما عاشهم حتى واحد، surtout انا، الزبايل اللي درت انا ما دارهم حتى شي واحد في الحياه. دير انت، دير هكا. وحق الله العظيم، الزبايل اللي درت راه ما يمكنش، خاصنا جلسه، وحق الله العظيم نجبدو حاجة بحاجه. سبحان الله العظيم، دابا سبحان الله كبرنا وشوف كل واحد وشنو فين دات الايام، كل واحد شنو دار. بعد المرات كنقولوا كون غير ترجع بينا الايام في الصغر. قسما بالله شيماء ما كتقوليش كون غير بقيت باقا صغيره. شيماء ما كتقوليش كون غير كنت باقا صغيره، وحق الله كتقولي كون غير كنت باقا صغيره، كون غير رجعنا لدوك الايامات اللي كانت ماما كتمشط لنا الشعر في الصباح، حنا كنتباكاو، كتشدنا الميمه تمشط لنا شعرنا. تضل تماكي تضل تماكي. سبحان الله، كاع هذيك اللي كتلقاي عندها المكياج بزاف عارفه ما كدير حتى حاجه. ايوا هذا ما كان، حنا دابا جالسين كنتفكروا ايامات زمان. خالتي مسكينه كتصايب لنا العشاء. هو هذا الكريم. فراسك انا شحال هادي كنت. شحال هادي شنو كنت كندير؟ كنت كندخل عند بنت خالتي. نوريكم الوجه ديال بنت خالتي، راه ما يمكنش. اوه، حنا كناكلو لها في هادشي اللي كتخبي، كنتلذذو. عرفتي شنو دوك الجنون اللي صيفط لك داك النهار ديال ولدك؟ راه هما ثلاثه، ها هما ثلاثة دابا. دخلت انا وماما كنبقصو ليها فين. معك الصواب ياك؟ لا زعما اختي متوله، مكاينش داكشي ديال، كاين التاويل، السكن في بلاصه، داكشي في بلاصه. انا كتلقاي الصاك في الباب وصباطه في البالكون. لا كرا تبارك الله، راه عندك، ها انتم، والله تنوريهم. ها شوفوا ليا، شوفوا ليا، ها انتم، ها شوف شوفوا ال design. المهم راه كتعرف. شوف ولدي، بيت خالتك خمال، خذ اللي بغيتي، اللي عجبتك خذها. فاش غنجمعو غنحيدو. ماشي ديال هذا، قال لك هذا يسحب لي ديال الحلاقم. لا ولدي، ماشي هذيك ديال ويلي، بقى عاقل عليها. مزيانين. بقى عاقل عليها. قال لي. ايوا هنايا 3 ديال الصباح، احنا يلاه كنتعشاو، يلاه كناكلو. هذا هو حل الجموع، كنبقى نقولها وضحكي عليها، نقولها وضحكي عليها، كنصدقوا بايتين حتى الصباح. vraiment جينا لقينا خالتي مصايبه لينا الكبسه، هذا نوع اخر ديال الكبسه كتجي فنه، الله يعطيها الصحه. hello، المهم حنا راه رجعنا اليوم. التلفاز، طلقت التلفاز ولدي. المهم حنا اليوم رجعنا البارح كيف ما قلت لكم، خليتكم في العشاء. تعشينا صافي، بقينا حتى الاشمن وقت ما نعسناش بكري، مشينا وقيلا نعسنا حتى شي 3:30 ديال الصباح، 3، المهم بحال هكاك. du coup اليوم رجعنا اليوم نزلنا خصنا نتقداو شي حويجات، ودابا لقيت غادي نخرجوا، انا وماما غادي نخرجوا نشوفوا شنو كاين، وغادي نخرجوا نتقداو، خاصني شي حاجة غادي ناخذو، و bien sûr غادي نجي وغادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله، بالاثمنه، بالشكل اللي كاينين، بكلشي ان شاء الله. وشوفوني شنو خديت، يلا معايا. ولدي دابا الايامات شاده الحاله، حق الله، داك ال cerveau ديالهم كيكون كينضج، كيكبر، ايوا كيولي agressif. ما عليناش، اول حاجة غنبدا لكم بها الماعن. alors خديت هاد les petits bols هادو، شفتوهم كيكونوا مسدودين، كيتسدوا كيتحلوا. هادو علاش خديتهم؟ خديتهم pour هذا الا كان شي نهار بغيت نصايب مثلا شي flan، رايب، شي حاجه. خديت هادو، خديت منهم ستة، منهم ستة، قلبتهم، ما قلبتهمش، انا دابا نقلبهم معاكم هنايا. ستة، الله. alors هادو خديت منهم ستة. بسم الله عليك. خديت هادي، هادي، خديت هاد ال bonbonnière هادي، كتجي زوينة بحال دابا في رمضان، تحطي فيها التمر، تحطي فيها الشباكيه، بالحق هي كبيره. oui mamie، bravo. bon، هادي هي ال bonbonnière اللي خديت. voilà، كتجي بحال هكا، سدوها هكا، زوينه. زوينة. او زوينه، صافي، قال لي ولدي زوينه، صافي زوينه، الله يحفظو. ها نتوما هاد ال bonbonnière كتجي في هاد الشكل هذا. بعدا اول حاجة غتيماجينيو معايا هادو شحال خديتهم، 4 دراهم الوحده. كاين واحد السيد، دابا نبارطاجي معاكم ال contact ديالو، راه كاين في هذا. لا ولدي لا، كتب لهيها، كتب هنايا، اجي كتب هنا، اجي ماما كتب هنايا، كتب هنايا. غنبارطاجي معكم ال contact ديالو ونبارطاجي معكم la page ديالو في تيك توك. كيدير هنايا، راه معروف في سيدي موسى، ولا كيدير هاد les articles هادو. والله الا جايبهم ب4 دراهم، قسما بالله زوينين. خديت منهم ستة ومازال غنزيد منهم، كيتحتاجوا بحال دابا غتكون شي حاجة غتكونسيرفيها، المهم. كيتحتاجوا هما راه الطول ديالهم راه المهم عراضين واحد شويه، طوالين شي شويش. هادو بقاو ليا هنايا جوج، خصني تنجمعهم مع بعضياتهم. Alors هاد ال bonbonnière هادي خديتها ب25 درهم، هادي 25 درهم. Vraiment راه la qualité ديالها الصراحه، شوفوا كي دايره، شوفوا la qualité ديالها كيفاش دايره. هادي شوفوا la qualité ديالها كيفاش دايره، vraiment زوينة وكبيره، vraiment زوينه. تجي بحال هكا، تحطي فيها التمر، تحطي فيها السفوف، المهم تحطي فيها اي حاجه، اي حاجة تحطيها فيها. تبغي présenter ها فيها في رمضان، كتنفع صراحه. الله اييه، وباقا غنزيد منها واحدة اخرى si besoin، غنزيد منها واحد الوحيدة ولا جوج. كيتحتاجوا يجيو عندك الضياف بحال هكا، تحطي لهم بحال هكا الحلوه، تحطي فيها التمر، تحطي فيها كيف ما قلت لكم الشباكيه. Alors غندوزو لل coup de cœur اللي حمقوني، هما هادو الكيسان ديال القهوه. نوريكم هاد الكيسان ديال القهوه، خديتهم ب شحال؟ 35 درهم. خله وحق الله عرفتي حمقوني vraiment ال qualité ديالهم، والله الا الصراحة زوينه. ها هما، j'ai adoré. شوفوا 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 الطباسيل ديالهم كيجيو بحال هكا، الحطيطه ديالهم وما كيطيحو ما حتى شي حاجه. Voilà، كيجيو بحال هكا، قهيوه، تشربوا فيهم قهيوه، غزالين فنين، كيجيو بحال هكا. و هاد الطبيصل كيجيو فيه الرجيلات، هانتوما غيبانوا لكم هكا، يقدروا يبانوا لكم بحال هكا. Voilà، هانتوما فيه الرجيلات هنايا دايرين خارجين باش كيجيو حتى في الحطه زوينين. Voilà، هادشي اللي كاين دابا. ن partager معكم حتى واحد الكيسان خديتهم، mais هادو عاوتاني خديتهم شحال هادي، ماشي شحال هادي، mais تقريبا شي شحال دابا، شي شهر دابا. هادو voilà، بعدا هادو جبدتهم هاد الفريشطات كيجيو بحال هكا، كيجيو على هاد الشكل simple. خديت منهم فراشط والماس والمعالق، الحقيقة الكبار باقي خاصيني الكبار. هادو الماس موس، voilà، موس ومعلقات. ما هادو معلقات هادو. Voilà، كيسان ديال اتاي زوينين رمضان، والله الا زوينين. ما هادو بصراحة هاد المعالق حقا خديتهم، ما عقلتش على الثمن ديالهم بشحال، mais خديتهم رخاص، ما عقلتش على الثمن exactement، ولكن خديتهم رخاص. ما هادو شفتو كيجيو بحال هكا، كويسات ديال اتاي زوينين. Voilà، apparemment هادشي اللي خديت، نجمع هادشي باش يبقى لينا مزيان. هادو هما اللي خديت دابا تقريبا، هادشي اللي شريت هو هذا. وخديت عاوتاني هذا ديالي سالا ليا، التاف الزيت ديال الشعر. Vraiment هاد بديل الزيت شحال زوين، vraiment واعر، كيخلي واحد الريحة كتحمق في الشعر وكيرطبو، vraiment كيرطب كيرطب كيرطب. هذا ديال التاف زوين. نشوف واش بقى مورايا شي حاجة. صافي هادشي اللي كاين. ويا اختي صافي صافي، الله يجعل البركة. هادشي اللي كاين، نديرو دابا نجمعهم. كاينين شي حويجات اللي كيكونوا زوينين، ماشي ضروري تاخدي واحد الحاجة اللي تكون غاليه، وكاينين شي حوايج اللي تاخديهم غاليين كتلقايهم زوينين، vraiment la qualité ديالهم زوينه. mais دابا انا je préfère انني فحال هادشي ما ناخذوش غالي بزاف. تقلبي عليه، كاينين موجودين الاثمنه اللي كيكونوا رخاصين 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 و la qualité كتكون مزيانه. donc انت كتقلبي على شي حاجة اللي تكون qualité prix، هادشي اللي كاين. كاينين شي حاجات اللي كتخادو غاليين وكاينين شي حاجات اللي c'est pas la peine باش انك تشريهم غاليين بزاف كاع. داك البضخ بزاف. et voilà، هادشي اللي كاين، هادشي اللي شريته دابا حاليا. غادي ندير لكم فيديو ان شاء الله، غادي نقول لكم فيه على واحد الوصفات زوينة للشعر. عندي واحد الوصفة خطيرة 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 للشعر، كانت بارطاجاتها معايا خالتي، و vraiment راه ما يمكنش، راه كتنبت لك الشعر في ظرف وجيز. عرفتي غتستعمليها 2 سيمانات، 3 سيمانات، غادي يبدا يبان لك الفرق. تقدر تبان لك الفرق حتى من la semaine الاولى. donc غادي نبارطاجيهم معكم حتى هما. غادي نبارطاجي معكم شي حوايج خديتهم وما صدقوش ليا، بحال واحد les compléments ديال نقصان ديال ال poids، فحال واحد les produits cosmétiques. مهم شحال من حاجة كنت خديتها كنت تزرفت فيها، vraiment تزرفت فيها بالمعقول، وغاليين من هاد صحاب les publicités اللي دابا كاينين دايرين. ما غاديش نبين bien sûr la marque، mais غتكونوا عارفينها. donc غادي نبين لكم ال packaging ديالها وغادي تعرفوه. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي نقدر نبارطاجي معكم حاليا. غتردوا بالكم هاد الايامات من البرد، حيت vraiment كاين واحد البرد اللي كيدور خطر خطر بزاف. دابا راه كاين شي فيروس je pense هاد الايامات. ما شكيت عليكم، عرفتوا الحريق في كرشي، ما عرفتش مناش، حاشاكم la diarrhée. المهم واحد الروينه كحلة، ردوا بالكم vraiment، حيت ماشي غير انا اللي مرضت، كنت مرضت انا وخويا، وواحد الروينه نايضه في هاد الجو ما بقيناش عارفين. المهم ردوا بالكم وردوا بال وليداتكم، ويخليكم هذا الفيديو على خير وبخير، ويلقاكم الفيديو الماجي بخير وعلى خير. وغتسمحوا لي بزاف بزاف بزاف، كنحاول نجتهد بزاف في الفيديو، كنحاول ندير لكم شي حاجة اللي غتستافدوا منها quand même. ما كنبغيش نبقى نبين لكم كل حاجه، كنبغي نبين شي حاجة اللي تقدروا تستافدوا منها. غادي نضحكوا واحد شويه، غادي نجمعوا واحد شويه، و en même temps غادي تستافدوا، غادي نستافد انا معاكم هاد الايامات. ونحاول نكثر لكم من les vidéos، نحاول ندير لكم شي حاجة اللي غتكون كتفيدكم وغتفيدني حتى انا معاكم، حيت pas forcément انا ماشي ديما كتكون الحاجة كتفيدكم غير نتوما. بعض المرات شي حوايج كنكتشفهم انا براسي نقدر نستافد معاكم فيهم. ايوا هادشي اللي كاين، ما غنطولش عليكم في الهضره. merci beaucoup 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 على الناس اللي جدادين اللي كيخليو ليا ميساجات زوينين، vraiment الله يخطيكم. وكنتمنى انكم ما تنساوش ديروا subscribe وتنضموا للقناة ديالنا مريم Lifestyle. ان شاء الله غنتمنى انني نشوفكم بخير وعلى خير، والفيديو الجاي يلقاكم بصحة مزيانه. وما تبخلوش عليا ب le partage ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les j'aime les j'aime les j'aime، و abonnez هي كيف ما قلت لكم ما تنساوهاش، وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد ان شاء الله. ونبقاو ديما على القرص، واي حاجة بغيتو تشوفوها من عندي من هنا لقدام، كنتمنى انكم تخليو لي نتوما تعاونوني في les commentaires باش نبقى ندير لكم فيديوهات اللي يكونوا vraiment كيعجبوكم. الحاجة اللي كتعجبكم، اللي باغيين تشوفوها، باغيين تعرفوها، خليوها لي في les commentaires باش نقراها، وان شاء الله ما يكون غير الخير، ونكملوا ان شاء الله نكبروا la famille ديالنا. وبسلامه عليكم، دابا راه عندنا الليل، bonne nuit. ان شاء الله نلقاكم بخير ان شاء الله، والله يدخل عليكم هذا رمضان وهذا شعبان بالصحة والسلامة وبالرزق يا ربي، وباللي في نيتو شي حاجة ان شاء الله تحقق ليه، والله يسهل علينا جميع ويحقق لينا ما نوينا في خاطرنا. كثرت عليكم من الهضره، غتسمحوا لي بزاف، ولكن كنبغي نهضر في les vidéos، كنبغي نقول بزاف ديال الحوايج. ان شاء الله كيف ما قلت لكم من هنا لقدام les vidéos غيكونوا زوينين، غنحاول ندير لكم بزاف ديال الحوايج اللي يكونوا متنوعين وما نطولش عليكم. قلتها لكم دابا ثالث مره، pardon، ما نطولش عليكم، الله يخطيكم. merci beaucoup، بسلام عليكم، نلقاكم فيديو جاي ان شاء الله، bye bye.